عسلامة، مرحبا بكم في الريفيو الثاني متاع ساند ريفيوز. هذه مرة جبت لكم قصة اللي هي لا بتيت فادات متاع جورج ساند. الوغ ميمسي اللي هي هكا الكوفرتور نتاعها، مي هذه القصة راهي متاع كبار وياسر مزيانة، وتابعوني أكثر باش تعرفوا عليه. الوغ جورج ساند تولد في 1804 وتوفى في 1866 في فرنسا. مي غير هذاك لازمنا نعرفوا انه ان فيت جورج ساند ماهوش اكريفان، مي اون فام دو لاتر. مازلنا لتوا في القرن 21 نجموش نقولوا اكريفان. Ok. Alors, George Sand هي en fait Amandine Aurore Lucille Dupin اللي جات تولدت في فرنسا. واش نزيدو نتعرفوا توا على لمحة خفيفة على الحياة نتاعها. Alors بوها كان جندي توفى وقت اللي كان عمرها 4 سنين. هي عاشت ذا اللي خلات تعيش مع امها ومماتها، وذي كلش نشوفوه في القصة هذه بالذات لابتيت فادات. وقت كان عمرها 14 سنة مشيت عاشت مع دي سور ريليجيوز، ورغم اللي هي عاشت يعني في كنيسة نوعا ما وكل شيء، ما كانت غبال على الاخر وكان عندها ذاك الاتيتود هذاك. غير هذاك هذا كل شيء نزيدو يتعمل اكثر وقت اللي هي تولي عمرها 27 سنه، وقت اللي هي تعرس وتعمل عائله وكل شيء. ما تسيب الحياه هذيك الكل، تسيب اولادها وراجلها عمرها 27 سنه، تمشي لفرنسا لباريس باش تنجم تعيش حياتها وتكتب ديزارتيكل وكل شيء. وهذا كله على خاطر هو ما شاطرهاش افكارها نتاع الحب الايديال وكل شيء. يس. جورج ان فيت ساند اللي هي اورور كانت عندها 3 مراحل بريسك نتاع الكتابات. من الاول تحكي على قصص الحب الفاشله ولا الباهيه، من بعد باش تولي تحكي اكثر على الطبقه العامله، ومن بعد اللي هي تجي في ذي المرحله هذه نتاع البتيت فادات باش تحكي على الحياه تاع الريف الكومباني. والبتيت فادات توري هذاك برشا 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 باهي. القصة هذه ياسر عجبتني وياسر سحرتني، خاطر ستيل ديكريتور نتاعها ياسر مزيان، كيفاش توصف الحاجات لي زاكسيون والكومبانيا ياسر مزيانة. ودجا حتى بارتي من حياتها في القصة، ودجا باش تشوفوا ذاك باش تقراو القصة. باهي وهي خرجت بتيت فادات في 1849. باهي تحكي على سيلفان ولودغي اللي هما دو بيسون والا جومو. زوز تويما. لودغي هو الكبير على خاط بكلكو مينوت، وباش نحكيو كيفاش اترافير هما باش نتعرفوا على الحياه نتاع الريف، كيفاش يعيشوا غادي، اللي هما خاطرهم هما جايين من طبقه كوميم غيش من الطبقه نتاع الريف كوميم. ولبتيت فادات باغ كونطخ اللي هي باش تظهر في ربع القصه، يعني فما بارتي كامله ديدي للجمو، بعد باش تجي لبتيت فادات. وبتيت فادات هي امها مسيبتها تعيش مع مماتها ويعتبروها سحاره خاطر مماتها تستعمل بوسيون باش تعالج العباد. خوها اونديكابي قش عليه مونستر صغيرون. حاسيلو هذا الكل اللي باش يخليوه ينبذوا بتيت فادات وما تكونش كالبنات الاخرين. اما هذا كله مزيان ومحلاه على خاطر الفاسون كيفاش جورج ساند اورور وصفت الافعال نتاعها، كيف وصفت الطفله سورتو مع كيفاش هي باش تتفاعل مع لوندري اللي هو مانيش نقول لكم شنو يصير، اما لازمكم تقراو القصه باش تعرفوا شنو يصير. مي القصه هذه تستحق باش تقراو على خاطر تحكي على لامور فراترنيل، لامور نتاع بارفي، لامور نتاع الناتور، لامور اون جينيرال، الحب الذات. وسورتو الحب الذات نشوفوه من بتيت فادات اللي هي فرانسواز. وقت اللي هي باش تطلع مراه بأتم معنى الكلمة، خاطر ميمسي اللي هي تعدى عليها برشا حاجات وبرشا شر من العباد اللي كانوا معاها، اي بورتون باش تطلع امرأة أكثر منهم، وباش خاطر هي الصادقة وتحب العباد بصدق وكل شيء، باش تورينا كيفاش هذا الكل يتغلب الحقد والكراهية اللي تنجم يجيو من عباد الآخرين. فننصحكم تقراو لبتيت فادات، ميمسي هي تظهر متاع صغار، ما هي لينا احنا الكل. امشيو اقراو لبتيت فادات متاع جورج ساند. نشوفكم في ريفيو آخر.